يب. السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. صلوا على النبي ولا نبدأ في الفيديو بتاعنا. معانا النهارده أقذر رجل في التاريخ، وتسمى التسمية دي مش من فراغ. مين ده؟ كمال مصطفى اتاتورك. تقريبا انا قلت اسمه صح، تمام؟ هو اتاتورك، انتوا عارفينه. في الفيديو ده انا هحلل شخصيته عن طريق علم الفراسة. علم الفراسة ان انت بتحلل شخصية الانسان عن طريق ملامح الوجه. طيب اللي ما يعرفش اتاتورك ده عمل ايه؟ اول حاجة، هو كان رئيس دولة تركيا، تمام؟ من اهم انجازاته البشعه المجرمه يعني ان هو تقريبا الغى الخلافه العثمانيه في دوله تركيا، وبدل ما كانت دوله اسلاميه بقت دوله علمانيه، او معنى اصح يعني كده تقريبا ملهاش دين. حتى ان هو يعني منع لبس الحجاب في تركيا، حتى ان هو شال اللغه العربيه من التدريس في المدارس. حرفيا هو قضى على العروبه في تركيا. وطبعا انا مش هنسى الخطاب الشهير بتاعه لما قال ان احنا في عصر النهضه وما ينفعش نمشي ورا كتاب لسه ماشي ورا التين والزيتون. طبعا الحقير قصده على القرآن الكريم. وطبعا نهايته كانت نهاية بشعة في مرض اسمه مرض النمل الأبيض. المرض ده يعني توغل في جسمه كده وأكل أعضائه حتة حتة. سبحان الله، ساعة ما مات بعدها بسنة بالظبط اخترعوا علاج للمرض ده. وطبعا العلاج كان من شجرة التين المباركة. يعني انت فاهم الفكرة؟ سبحان الله. فكفايه مقدمات لحد كده، انت اديك عرفت الشخصيه دي مالها عامله ازاي. تعالى بقى ايه نحلل شخصيته. بص يا سيدي، ده مصطفى كمال اتاتورك، تمام؟ ده مبدئيا كده. الاطار ده انا مش هقول لك هو ايه، بس انا هقول لك معناه بس. في كتاب العارف الاطار ده بيقول ايه؟ الشخص ده بيتاثر بالكتب، يعني بيتاثر باي حاجه حديثه بتنزل. غير متحفظ، يعني افكاره الداخليه بيطلعها بره من غير ما يخاف، ما بيخافش من اي حاجه. لا يتقبل الاخرون هؤلاء. يعني ايه؟ يعني افكاره مختلفه عن الناس كلها ومحدش بيحبه، مش محبوب تماما يعني. كمان بالاضافه ان البيضاوي معين ده قريب شويه للصفات بتاعت الاطار ده يعني. وافكاره بتكون متضاربه عكس بعض، فنتج عندنا الاطار ده. قول لي تحت في الكومنتات ايه الاطار اللي انا بتكلم عليه. لو قلته صح هعطيك بوينت، حاجه زي بوينت كده. وفي كل فيديو تقريبا هعمل لك سؤال زي ده، واكبر عدد ناس هتاخد البوينتات دي هدخلها معايا كورس مجاني. طيب يلا بسم الله. مبدئيا كده قلنا الاطار ده افكاره متضاربه، شخص مش يعني ما حدش بيطيقه يعني بمعنى اصح. طب تعال نحلل كده بقى من جوه، يعني سيبك من الاطار، تمام؟ سيبك من الاطار خالص، تعال نحلل بقى من جوه. اول حاجه بص يا سيدي، لما نبص على الانف دي بالمنظر ده كده. اول حاجه الانف دي انف ضخمه. يعني ايه انف ضخمه؟ يعني شخص بيسعى للسلطه، بيسعى ان هو ينازع على السلطه ويكون هو الشخص المسيطر في المكان، تمام؟ ده مبدئيا. طيب مع الاطار بتاعنا بقى اللي هو اصلا شخص يعني مش محبوب ومحدش طايقه وافكاره متضاربه وافكاره غريبه يعني، تلاقي بقى معاه الشفايف بالمنظر اللي هو ده معناه ايه؟ لما تلاقي الشفه مش موجوده خالص كده، قلنا المشاعر بتاعته انتقائيه، ما بيديهاش لاي حد. بس لما ما تكونش موجوده خالص فهو هنا ما بيعطيش مشاعر لحد اصلا، تمام؟ هو عنده مشاعر وكل حاجه بس ما بيديهاش لحد، بيديها لنفسه بس. ونفسه دي ممكن تكون اصدقائه واخواته والناس اللي هي من هذا القبيل. بس لما نتكلم بقى عن رئيس دوله فلازم لا، يعني هيبقى لنفسه بس. كمان الاطار ده على فكره يعني من صفاته البيضاوي معين، يعني ان هو ما بيثقش في حد اطلاقا. الشخص ده ما بيثقش في حد اطلاقا. فما بالك بقى ان هو اصلا ما بيعطيش مشاعر لاي حد؟ لا، ده ما بيعطيش مشاعر لحد خالص. فتخيل معايا واحد افكاره متضاربه وما بيعطيش حد مشاعر، او ما بيتعاملش مع حد بالمشاعر. شخصيه عمليه جدا يعني. وفي نفس الوقت يعني العطاء بتاعه يعني لناس محدده، بس طبعا العطاء بتاعه هيبقى مش لحد برضه، هيبقى لنفسه برضه. فعندنا شخص حرفيا بخيل جدا، او يعني انا عايز اقول لك ان هو طاغي. وخصوصا لو هو مسك حكم، لان الشخص ده لو حاكم وعنده الافكار المتضاربه دي فطبعا هيطلع بالحاجات الغريبه اللي احنا شفناها دي. ولما تيجي تبص برضه هتلاقي في خطين هنا كده، ده خط وده خط. هو مش هيبان في الصوره دي بس هيبان في الصوره الثانيه. وفي نفس الوقت الانف دي عريضه بالمنظر اللي انت شايفه ده. ده معناه ايه؟ ده معناه اول حاجه الغرور واكله. بس ده مش غرور، ده جنون عظمه. وفي نفس الوقت لما تلاقي الانف عريضه بالمنظر ده فالشخص ده اصلا يعني قرارات كلها من دماغه، يعني ما بيستشيرش حد. ولما تقول تلاقيها صغيره بالمنظر ده فعندنا واحد اصلا ما بيسمعش كلام من حد. ده معناه ايه؟ او على فكره ما بيعرفش يتحمل مسؤوليه العواقب بتاعه القرارات اللي هو بياخدها كمان. يعني العواقب اللي مين بيشيلها؟ الشعب اللي حواليه، مش حد تاني. فعندنا حرفيا شخص لا يطاق.
لما تيجي برضه تتكلم عن شكل العين، لما تبص عليا كده، بص معايا كده لحظه واحده، هتلاقي ان في حته كده يعني فاهم، بتلاقي الجفت كده مستقيم نازله كده وعامله كده. الدايره اللي تحت دي معناها ايه؟ معناها اولا في العين دي بالذات شخص عنصري. يعني ايه عنصري؟ يعني ما يتعاملش مع اي حد، بيدي احكام مسبقه عن الناس، تمام كده. وفي نفس الوقت لما تلاقي العين بالمنظر اللي هو ده، يعني الشكل ده بالذات، تمام، يعني هو موجود في كتاب العقل برضه، الشكل ده بالذات معناه ان الشخص ده مركز معاك ابعد مما تتخيل، والتركيز بتاعه ده طبعا من اجل المصلحه بتاعته. يعني ايه؟ يعني من الاخر كده ما بيهتمش لاي حد، لا بيهتم لناس معينه هيستفيد منهم. وطبعا انتوا عارفين ان هي مين؟ مو امريكا. فلما تبص معايا على واحد عنده يعني الحواجب بالمنظر اللي هو المتباعد ده، بالمنظر اللي قدامي في الاطار الغريب ده، اللي هو اصلا بيتاثر بالكتب والحاجات الحديثه وماما امريكا طبعا، فعندنا واحد ممكن، يعني هو المعنى بالظبط بتاع الحواجب دي ان هو بيبقى عنده قدره ان هو يتعامل مع قاعده جماهيريه كبيره، او يتعامل مع ناس كتير بدون حرج او خوف. بس ده لسبب عند الشخص ده ان هو ممكن يبيع مبادئه لاي حد ولاي هدف ولاي سبب، يعني الغايه تبرر الوسيله. سيبك من ده كله بقى، سيبك من ده كله. لما تيجي بقى تبص على الحاجب ده، ايه ده؟ لو شيطان مش هتلاقي عنده الحاجب ده. شيطان، عارف الشيطان، مش هتلاقي عنده الحاجب ده. واحده واحده بقى. الحاجب ده، الشكل ده بالذات، اول حاجه قرارات متهوره. تاني حاجه فساد، شخص فاسد غلس كده عايز يطبق الافكار اللي في دماغه دي على ارض الواقع وخلاص، تمام. وفي نفس الوقت لما تبص بقى على الجبهه بتاعته الضخمه دي، اللي هو اصلا شخص تحليلي وعنده اصلا مشاكل في الطفوله وبلاوي كده من المحندقه، فللأسف الشخصية دي تعتبر شخص سيكوباتي، أو يعني بيستغل سلطته عشان يتحكم في الناس، أو عشان يطبق القواعد والقوانين اللي هو عاوز، اللي هو شايفها من وجهة نظره اللي هي الصح. ف... فلو تركز كمان معايا، شفت الأنف اللي هي بالمنظر ده، اللي في الخطين الموجودين دول. أول حاجة الشخص اللي تلاقي عنده الخطين دول زي ما قلت لك كده، تابع لمنظمات ومؤسسات بيدافع عنها بشدة. شخص عنده إخلاص تجاه العمل بتاعه لدرجة إن هو ممكن يعني لو مقتنع بشيء معين أو اتجاه معين أو جماعة معينة، فكر جماعة معينة، ممكن يهد كل اللي هو يعني اتعلمه زمان، أو اللي هو يعني كان متربي عليه زمان، الأسس اللي هو اتربى عليها زمان عشان الناس دي، ويقعد يغلط في الناس التانية أصلا عشانهم. يعني أنت متخيل؟ بياع حرفيا ملوش ملة، الشخص ده ملوش ملة. يعني قدامي شخص كده بالمنظر اللي قدامي ده ملحد بحت. بس لما تيجي تبص بقى يعني على الماضي بتاع الشخص ده، انا طبعا مش هينفع اقول لك الحاجات اللي موجوده عنده، بس اللي قدامي ان هو يعني اولا كان مولود في عيله مش غنيه قوي، مولود في عيله ما كانتش ملتزمه خالص، او يعني كانت ممكن تكون عيله شديده شويه. وفي نفس الوقت ان العيله بتاعته دي كانت حرماه من حاجات كتير هو نفسه يعملها، عاوز يلعب، عاوز يعمل. ممكن تكون عيلته اصلا كانت عيله مسلمه، خد بالك، وكانت حرماه مثلا من حاجات هو كان نفسه فيها حرام من وجهه نظرهم يعني. فطبعا الشخصيه دي طلعت عاوزه يعني تلغي كل الكلام ده، وعاوزه يعني وعاوزه انها تتحرر من ده باي شكل كان. بس يا سيدي، ده كان فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناه، تحط اللايك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك جديد من اول باول. سلام.